السلام عليكم. هل تم تدوين السنة بعد 200 عام من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل ظلت السنة شفاهية قرنين كاملين من الزمان ثم بعدها بدأ التدوين؟ رغم جهود الغربلة التي تمت بعد قرنين من بداية الإسلام، رغم جهود الغربلة التي تمت بعد قرنين من بداية الإسلام، جهود الغربلة تمت بعد قرنين من بداية الإسلام. قرنين، ده انت ضايع. لكن يا ترى قبل أن نرد على هذا الهبد، من الذي وضع المعايير التي جرت بها هذه الغربلة؟ دعونا نستمع للفزلوك ماذا يقول. وأن المعايير التي وضعها القدماء ومنهم البخاري ومسلم وغيرهما، وخاصة فيما سمي بالجرح والتعديل. الجرح والتعديل محسسني بيتكلم عن جرح رومانسي. علم الجرح والتعديل وضعه البخاري ومسلم. هذه ثقافة من ينتقد السنة في بلادنا، والله المستعان. لا يعرفون شيئا عن منهج العلم الحديثي، ويظنون لجهلهم الشديد، لجهلهم العجيب، أن البخاري هو أول من جمع أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. تخيلت لو أن واحدا من هؤلاء ذهب لمجلس البخاري الذي كان يحضره 20,000 من جهابذة علم الحديث، ثم قال لهذا الإمام: كيف جمعت أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم بعد قرنين من وفاته؟ ربما لأصبح هذا الحدث أشهر خبر من أخبار الحمقى والمغفلين، وربما كانت هذه أشهر أضحوكة يرويها الناس لبعضهم في ذاك الوقت. للأسف هذه الأضحوكة يرددها منكر السنة في بلادنا على أنها حقيقة. المتقدمون من سلف هذه الأمة ما تركوا من شبهة إلا وبينوها للناس، إلا وكشفوا ما فيها من زيف للناس، لكن لا أعرف أحدا منهم تعرض لهذه الشبهة، وهي شبهة تأخر كتابة الحديث النبوي 200 عام، 200 سنة، قرنين من الزمان. كيف تأخرت كتابة الحديث النبوي كل هذا الوقت التي تمت بعد قرنين من بداية الإسلام؟ فلماذا يا ترى لم يردوا على هذه الشبهة؟ والجواب: لأن هذه ليست بشبهة، بل هي فضيحة. فضيحة تكشف عن جهل هؤلاء ببديهيات الإسلام، بألف باء إسلام. السنة يا جهابذة هذا العصر، السنة كتبت بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، كتبت بين يديه. كتاب الصدقات والديات والفرائض والسنن لعمرو بن حزم كتاب أحاديث، كتاب أحاديث نبوية. كتب هذا الكتاب بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم في حياته. كتاب عبد الله بن عمرو بن العاص كتاب أحاديث نبوية، كتب بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. مجموع أحاديث هذا الكتاب 1000 حديث، 1000 حديث كتبهم عبد الله بن عمرو بن العاص بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا الكتاب اسمه الصحيفة الصادقة، وانتقل هذا الكتاب من عبد الله بن عمرو بن العاص إلى حفيده عمرو بن شعيب. وروى الإمام أحمد في مسنده جزءا كبيرا منه، وفي البخاري ومسلم أحاديث كثيرة من هذا الكتاب. وتناقلت هذا الكتاب الصحيفة الصادقة، تناقلته الأجيال عبر العصور، ونال الرعاية والحفظ والتداول عبر الزمن. أيضا كتاب أنس بن مالك كتب في أي زمن؟ في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. كتاب سعد بن عبادة متى كتب؟ كتب كثيرة كتبت بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم وفي حياته. ما كتب في فتح مكة بأمر النبي صلى الله عليه وسلم لأبي شاه اليمني، تمنيت لو قرأت قبل أن تهبد. هناك 52 صحابيا، 52 صحابي كتبوا الحديث بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. ثم جاء التابعون ونقلوا عن الصحابة ما كتبوا، ونقلوا عنهم ما حفظوا. أبو هريرة الصحابي الجليل رضي الله عنه نقل عنه 800
التابعي، 800 تابعي نقلوا عن أبي هريرة. جيل التابعين كان هناك المئات من كتاب الحديث في جيل التابعين. جيل التابعين اللي هم تلاميذ الصحابة، مئات كتبوا الحديث عن الصحابة، من أشهرهم همام ابن منبه صاحب الصحيفة التي وصلتنا كاملة. كتاب همام الذي كتبه بعد سنوات قليلة من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم موجود عندنا اليوم. جابر بن عبد الله الصحابي الجليل كتب عنه 14 تابعيا، 14 تابعي كتبوا الحديث عن جابر. ابن عباس رضي الله عنهما نقل عنه الحديث 9 من التابعين، وكانت كتبه وقر بعير. ويأتي فراطصة آخر الزمان ليقولوا لنا أن الحديث كتب بعد 200 عام من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، وكأنهم يخاطبون مجموعة من الأبقار التي لا تعرف شيئا عن دينها ولا تعرف كيف تدافع عنه أمام هذا الهراء. لو كتبت على النت صحيفة همام ابن منبه لوجدت هذه الصحيفة حتى الساعة بين أيدينا، منها نسخة أصلية في مكتبة دمشق وأخرى في برلين، والصحيفة نقلها كاملة الإمام أحمد في مسنده. نشرح لهم بديهيات. عدد كتاب السنة من التابعين 252 تابعي، 52 و200 من التابعين كتبوا الحديث عن الصحابة، وهذا طبعا غير الآلاف من الذين حفظوا الحديث ونقلوه بالحفظ. أبو هريرة كما قلنا كان له 800 تابعي يحفظون عنه ويكتبون الحديث. فكتابة الحديث بدأت من عصر النبوة، والتابعون كتبوا الحديث، ومن أشهر التابعين سعيد بن جبير ومجاهد بن جبر تلاميذ ابن عباس، وكان لكل واحد منهما كتاب حديث، فأصبح عندنا صحيفة سعيد بن جبير وصحيفة مجاهد بن جبر. بالمناسبة صحيفة تعني كتاب، صحيفة تعني كتاب. وأيضا عندنا أبو الزبير محمد بن مسلم تلميذ جابر بن عبد الله، وكان له أيضا كتاب حديث. وعندنا كتاب أيوب السختياني، وكتاب عروة بن الزبير، وكتاب خالد بن معدان، وكتاب أبي قلابة، وكتاب الحسن البصري. وكثير من التابعين كانت لهم كتب حديث كتبت بعد سنوات قليلة من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. فكتابة الحديث من عهد النبوة متصلة مستمرة لم تتوقف. أما عن فكرة جمع كل الأحاديث في كتاب واحد، وهذا يسمى التدوين. فالتدوين غير الكتابة، الكتابة حاجة والتدوين حاجة. الكتابة كما قلنا للحديث من عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن التدوين وهو يعني جمع كل الأحاديث في كتاب واحد، فهذا الأمر أول شخص يفكر فيه من يا ترى؟ أول شخص فكر في جمع كل الأحاديث في كتاب واحد كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه، واستشار في هذا كبار الصحابة فوافقوه على ذلك، يجمعوا كل الأحاديث في كتاب واحد. لكنه تراجع رضي الله عنه حتى يتمكن القرآن من القلوب ولا يختلط بالسنة، لأن عهد الناس بالقرآن حديث جدا. أغلب المسلمين على وجه الأرض أسلموا من سنة أو سنتين، فقرر رضي الله عنه أن يتأنى بالناس، لا يتعجل بجمع السنة حتى يتمكن القرآن من القلوب. فالسنة محفوظة ومنقولة ومكتوبة فلا خوف عليها، لكن لو دونت وتم توزيعها على الأمصار لزاحمت القرآن ولم يؤمن أن تلتبس به، فأجل رضي الله عنه هذا المشروع إلى أن أتى زمن
كثير ابن مرة، وهو تلميذ عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. وأدرك كثير ابن مرة 70 بدريا، أدرك 70 صحابيا ممن شهدوا غزوة بدر، وكان تلميذا لمعاذ بن جبل وعبادة بن الصامت وكثير من الصحابة. ثم بدأ مشروعه في تدوين السنة، يجمع كل الأحاديث في كتاب واحد. يبقى أيها الأفاضل، كتابة الحديث كانت بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، والتدوين بدأ في جيل تلاميذ الصحابة. ومشروع كثير بن مرة مشروع كبير، كان بإشراف التابعي الجليل عبد العزيز بن مروان، والذي كان حاكما لمصر طيلة 20 سنة. وبعد عبد العزيز بن مروان أتى ابنه عمر بن عبد العزيز الخليفة الراشد، والذي أكمل مشروع أبيه في تدوين السنة، فأمر أبا بكر بن حزم وابن شهاب الزهري بإكمال مشروع كثير ابن مرة. إذن التدوين لكل الأحاديث بدأ في مرحلة مبكرة جدا. قال لك السنة لم تكتب إلا بعد 200 عام من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. بلخيبة، والله بلخيبة بجد. السنة محفوظة وسوف تبقى محفوظة بحفظ الله لكتابه، والنبي صلى الله عليه وسلم أمر بكتابتها بين يديه: اكتبوا لأبي شاه. ولما توقف عبد الله بن عمرو بن العاص عن كتابة الأحاديث قال له النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب، فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا حق. فالسنة كانت تكتب بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم بأمره. وكان أبو هريرة يخصص ثلث الليل، تلت الليل، ليحفظ أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. فالسنة تكتب وتحفظ في عصر النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما سئل عبد الله بن عمرو أي المدينتين تفتح أولا، القسطنطينية أو رومية، فدعا بصندوق، طلب صندوق، فأخرج منه كتابا، كتاب أحاديث. فقال عبد الله: بينما نحن حول رسول الله صلى الله عليه وسلم نكتب، ركزوا، بينما نحن حوله صلى الله عليه وسلم نكتب، إذ سئل أي المدينتين تفتح أولا، القسطنطينية أو رومية، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مدينة هرقل تفتح أولا، أي القسطنطينية. فقضية أن الصحابة كانوا يكتبون الأحاديث هذه قضية يعرفها كل مسلم عارف بدينه. بعض الناس ربما يقول: لو دونت السنة من أول يوم، لو جمعت كل الأحاديث في كتاب واحد من أول يوم لانقطعت ألسنة المغرضين. أليس كذلك؟ وهذا كلام غير صحيح، لأن الكتابة ليست من لوازم الحجية، ولا يتوقف عندها صيانة الحجة. فالكتابة عند العرب لا تفيد القطع ولا الإثبات كما يفيد الحفظ. وما عرفنا تاريخ العرب ولا الشعر الجاهلي إلا بالحفظ. ولم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بكتابة كيفية الصلاة أو أوقاتها، لأن الكتابة ليست من لوازم الحجية. أيضا حجية القرآن ليست في أنه كتب، فالناس حتى الساعة يتلقون القرآن بالسماع. القرآن كتاب صوتي وليس كتابا ورقيا. كل حرف من كتاب الله طريقة نطقه منقولة من فم النبي صلى الله عليه وسلم، وأنت تأخذ القرآن من فم شيخك، ولا تستطيع أن تحصل على إجازة من غير النقل الشفاهي، وشيخك حصل على إجازة من فم شيخه، وهكذا وصولا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يطبع القرآن إلا بعد أن يراجعه أهل الأسانيد ممن تلقوا القرآن نقل الشفاه من فم النبي صلى الله عليه وسلم. فالقرآن كتاب صوتي، وحجية نقل القرآن ليست في أنه دون
وإنما في حفظه في الصدور. فالقرآن لا يؤخذ من مصحفي، لا يؤخذ من مصحفي، وإنما يؤخذ ممن يتلقاه مشافهة في سلاسل من زمن النبي صلى الله عليه وسلم. فالاعتماد في نقل القرآن على حفظ القلوب لا على حفظ المصاحف. فالقرآن كتاب صوتي، كذلك الحديث رواية صوتية. الحديث منقول بالسماع من فم النبي صلى الله عليه وسلم في كل طبقة. فالقرآن مدون، نعم مدون ومحفوظ في الصدور. كذلك السنة مدونة، نعم مدونة ومحفوظة في الصدور. وحجية حفظ الصدور هي الأساس في نقل القرآن والسنة، وليس التدوين، مش الكتابة. وعشان كده لما القرآن دون في زمن عثمان بن عفان رضي الله عنه كان عندنا كم نسخة؟ 6 نسخ. 6 نسخ في كل الأمة الإسلامية. نسخة المصحف الإمام عند عثمان، ونسخة مكة، ونسخة لمصر، ونسخة للعراق، ونسخة للشام، ونسخة اليمن. فالناس يتناقلون القرآن سماعا عبر القرون. نفس الأمر الحديث، نعم كتب بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه في الأساس نقل بالسند الصحيح المتصل، نقل صدور، نقل شفاه. إذن فحجية القرآن لم تأت من تدوينه. كذلك السنة حجيتها في حفظها في الصدور. طيب هنا سؤال، لماذا الكتابة لا تثبت حجية النقل؟ يعني كيف يكون الحفظ أولى من الكتابة وأتقن وأضبط من الكتابة؟ كيف هذا؟ كيف كان أهل العلم إذا تعارض حديث مسموع مع مكتوب أخذوا بالمسموع؟ كيف هذا؟ كيف يقدمون المسموع على المكتوب؟ حتى قال الآمدي رواية السماع أولى. لماذا؟ قال الآمدي لبعدها عن التصحيف والغلط. النقل الصوتي المتقن الضابط العدل أولى من الكتابة، لأن هذا النقل الصوتي أبعد عن التصحيف والغلط. فالحافظ أتقن لما يقول، وأعرف بما يقول، وأضبط لمقصود ما يقول. هو عارف ماذا يقول وعارف معنى ما يقول. والعرب عرفوا بقوة الحفظ ونقلوا تاريخهم بقوة الحفظ. مشكلة الكتابة أنها لا تنضبط بها الذاكرة. اللي بيكتب بينسى، اللي متعود على الكتابة لكل معلومة بينساها بسرعة، فيأتي احتمال تطرق الخطأ. وعدم ضبط المكتوب قد يغير المعنى. لو قمت بتصحيف واحد في حرف واحد ربما تغير معنى الحديث بالكلية، بينما الذي يقرأ من حفظه يولد عندك اطمئنان عجيب. تخيل لو أن 10 رجال رووا حديثا من حفظهم، كل واحد منهم لا يعرف صاحبه، ويقرأ من حفظه الحديث ويقرأه الشخص الآخر بالضبط كما هو بكل حرف. هذا عندك يولد اطمئنانا شديدا. والحفظ سجية العرب، اعتمدوا في نقل المعرفة على الحفظ. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يرسل من يعلم الناس دينهم ويحكم بينهم ويقضي بينهم لا بكتاب، وإنما بحفظ الصدور وفقه القلوب. وساعد العرب على قوة الحفظ بساطة المعيشة، حياة بسيطة، والجو الهادئ، وقلة الشواغل، وحدة الذكاء، وسعة الخبرة باللسان العربي، فكانوا مطبوعين على الحفظ. ابن عباس حفظ قصيدة عمرو ابن أبي ربيعة 75 بيت، حفظها بمجرد أن سمعها مرة واحدة. وكذلك كان كثير من العرب، واشتهر بهذا الزهري والشعبي، حتى قال الزهري: ما دخل أذني شيء نسيته. اللي يدخل الطبع خلاص. والحفظ لا يكون، وهذه نقطة مهمة، الحفظ لا يكون إلا بالفهم وإدراك المعنى والتحقق منه. مش هعرف أحفظ إلا لو فهمت هذا الكلام وعرفت معناه. وهذا الفهم
الناتج عن الحفظ هو الذي ولد في أمة المسلمين ملكة الفقه العجيبة. ملكة الفقه، هذا الميراث الفقهي المدهش الذي استنبطه العلماء من القرآن والسنة، مصدره الحفظ وإتقان المعنى. الإنسان لما بيحفظ كمية ضخمة من النصوص، هذا ولد عندهم ملكة فقه، بيعرف يستنبط الأحكام بسهولة. تجد أحدهم يسترسل في ضبط مسألة وكأنه أمام مكتبة ينهل منها ما يريد، يضبط لك الأحكام الفقهية بملكة عجيبة، وهذه الملكة نتاج الحفظ والتقوى. أما من يكتب فقد لا يفقه ويكسل عن استيعاب معناه، لأنه كتبه فلا يهتم بحفظه، وبالتالي لا يهتم بفقهه. إنما اللي عايز يحفظ لازم يفهم ولازم يفقه معنى الكلام. فعندما تتراكم النصوص في صدره، هذا يولد مع الوقت بفقهها ومعرفة معناها وإتقان حفظها، يولد فقها عجيبا، يولد هذا الاسترسال العلمي المدهش الذي كان عند سلف هذه الأمة. متخيل ابن القيم يكتب زاد المعاد كاملا، يكتبه في أحد أسفاره دون أن يعود إلى أي كتاب، يكتبه من حفظه. السرخسي كان محبوسا في بئر، محبوس جوه بير، فأملى على تلاميذه وهو جوه البير، أملى على تلاميذه كتاب المبسوط للسرخسي 15 مجلد. والقرطبي شرح صحيح مسلم وهو على ظهر سفينة، شرح القرطبي 15 مجلد أيضا، 15 مجلد من حفظه. فالحفظ ولد هذه الملكة العجيبة عند هذه الأمة، ملكة الفقه. ولذلك لم يكن السلف يثقون بالكتابة إلا بشروط كثيرة، فلا بد أن يحمل هذا المكتوب سندا وختما حتى يوثق بأن كاتبه هو فلان، ولا يؤمن أن يقع في هذه الكتابة تصحيف، فلن تقدم الكتابة مزيد فائدة، بل لو اكتفى بها سلف هذه الأمة لضيعت علينا ملكة الفقه العجيبة، ولوقعنا في إشكالية الظن في معنى المكتوب، لأن اللي بيكتب بينسى المعنى. فمن رحمة الله بهذه الأمة أن قدر لها أن تحفظ سنة نبيها حفظ صدور. وسبحان الله، الفلاسفة عبر التاريخ كانوا يرون أن الكتابة فيها مشكلة، كانوا يرون أنه لا يصح إطلاقا الاعتماد فقط على الكتابة، ما ينفعش. وكان أفلاطون يهجو الكتابة، حاجة مش كويسة، لو اكتفيت بها ما ينفعش تكتفي بالكتابة، لأنها كما يقول تؤدي لضياع المعنى وفتور النفس. فالاعتماد في الأساس حتى تفهم المعنى وتفقه المعنى يكون بالحفظ، ولا بأس أيضا من الكتابة. وهكذا كانت سنة النبي صلى الله عليه وسلم، محفوظة في الصدور وأيضا مكتوبة. إذن خلاصة هذه الحلقة: السنة محفوظة في الصدور ومكتوبة، كتبت بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، كتبت في عصره ودونت بعد وفاته بسنوات قليلة. وحجية نقل السنة في حفظها في الصدور، في فقه معناها، وليس في مجرد كتابتها. وسوف تبقى سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سوف تبقى الأحاديث النبوية محفوظة بحفظ الله عز وجل للقرآن الكريم، محفوظة إلى قيام الساعة، فهي بيان القرآن والمصدر الثاني للتشريع باتفاق كل مسلم. سوف تبقى السنة محفوظة إلى قيام الساعة. أما هؤلاء فغايتهم، هؤلاء المساكين الذين لا يعرفون شيئا عن ديننا، غايتهم تشكيك الناس في فقه سلف هذه الأمة، تشكيك الناس في وثوقية نقل السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، تشكيك الناس في دينهم بأي مكر. ولن يملك هؤلاء إلا الدجل والسخافات التي يضحك عليها أي طالب علم. يأتي هؤلاء في القرن 15 الهجري
ليقولوا لنا أن السنة لم تكتب إلا بعد 200 عام من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا وحده كاف لبيان أن هؤلاء لا يعرفون شيئا في الإسلام، لا يعرفون إلا اللعب في عقول الجهال ومن يريد الكفر فقط، هذا ملعبهم. نصر الله دينه ونصر سنة نبيه، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين، ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل، فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم، ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون، لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين، ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين، وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين، لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.